جنوب. اوكي هلا والله. انت لازم تضحك، تعطي ضحكة. اي لازم يعني، لازم. ايه ابي تكفى. ليش تستحين؟ ليش نستح معاش درع مع العالم. لا سهلة، مرحبا. لا الستايل هذا ما قد صار، انا متأكد بتاريخ التأسيس، ولا قبل التأسيس ولا بعد التأسيس، صدقني متأكد. عليكم السلام ورحمة الله. هذا هو يا ولد. واجد هنا اماراتيين وقطريين واجد والله. تفضلوا على العشاء، تفضلوا على العشاء. عجبني الحلاوة، عطهم بالله منه. جربت كله والله حلو. لا حلاوة ترى مو افداش. ايه. من هذه؟ ايش رايك؟ وانت بجدة فربك بالرياض، وحتى بالرياض طلعوا. هلا مرحبا، حياك. يعني تخيل وانت مزدح بغرفتك طفشان، ليش مطفر، حتى ما عندك فلوس تطلع، ما ادري ياخذك يفربك يمشيك يعيشك اجواء يوم التأسيس. تخيل والله. والله يا اخي قول شكرا ماجد، التكبيس اقفل البث اخليكم تعيشون نفسيتكم. سحب ما بيقول سحب. ليه أهرني دخول مجاني. لا يا حبيبي خلنا. طريق يا طريق. هلا الله، هذول حتى ملبسين خدمتهم لبس تأسيس، العائلة كلها متحمسة هذه، حتى خدامة لبس تأسيس.